أهلا عسلامة ومرحبا بكم، شحوالكم؟ نتمنى أنكم تكونوا بخير وبصحة جيدة. دونك فوالا المرة دي باش ناخذوا بارتي من كور لا ديسكونتينيتي دو لا ماتيير بالنسبة للويتيام اني دو باز. البارتي هذه ماهيش صعيبة، حاجة فينومين جديد بالنسبة لكم انتوما. دونك تحكي على ديسكونتينيتي دو لا ماتيير. الديسكونتينيتي هي عكس الكونتينيتي. الديسكونتينيتي هي عكس الكونتينيتي. دونك شو معناتها حاجه كونتينيو؟ معناتها حاجه مسترسله، العكس نتاعها اللي هي ديسكونتينيو اللي انا نقسمها. دونك خلينا ساعه نقدموا شابيتر كيما هو من الاول. خلينا شو هو الاوبجيكتيف نتاع الشابيتر هذا باش نفهموا روحنا فين نحبوا نوصلوا. نحبوا قبل نعرفوا انه الماتيير، نحن كنا نعرفوا انه الماتيير نجموا نقسموها. دونك لا ماتيير اي ديفيزيبل. باهي دي ديجا هي الكلمه الاولى والبوان الاولى، لا ماتيير اي ديفيزيبل. ممتاز. نزيدوا شويه. شو معناتها كي نقسموا الماتيير؟ شو يحب يقول؟ تو كي نشدوا الماتيير نحن نقسموها، يقول قايل نقسموها حتى الفين. دونك فوالا جوستومون هذا الاوبجيكتيف نتاع الموديول هذا، وهذا الاوبجيكتيف نتاع الشابيتر هذا. حتى لوين نجم نشد ماتيير انا نبدا نقسمها حتى لوين. اكيد انه الديفيزيبيليتي دو لا ماتيير هي ليميتي. شو معناتها باش نشد ماتيير نبدا نقسم فيها الى ان يوصل الحد اللي ما عادش نجم نقسم اكثر واكثر. ممتاز. دونك دوزيام بوين شنو نقولوا؟ لا ديفيزيبيليتي دو لا ماتيير est limitée par un corps infiniment petit. tellement صغير برشا الكور هذا، نقولوا un corps infiniment petit qui conserve ses propriétés est appelé molécule. qui conserve ses propriétés ساعة كلمة مهمة جدا. شو معناتها أنا الكور، أي كور معين حطوا في بالك، أي كور معين نشد كيف نقسمه لين نوصل حاجة كور انفينيمون بيتي، كور برشا صغير برشا، انفينيمون بيتي كي كونسيرف سي بروبريتي. مع العلم انه الكور صغير برشا عنده يحتفظ كونسيرف سي بروبريتي، يحتفظ بنفس البروبريتي من الكور اللي جاي منه. ايتابيلي موليكول. وش اسمه موليكول. ممتاز، اسمه موليكول. يعني شو معناتها توا لهنا هالكلمتين هذوما زوج جمل هذوما باش نحب نقولوا منهم اني كي نشد الماتيير نبدا نقسم فيها اي ديفيزيبل، والديفيزيبيليتي نتاع الماتيير كي نبدا نقسم نوصل لحاجه ليميتي، نوصل لحاجه اللي ما عادش نجم نقسم اكثر. ممتاز. اي كل وقتاش ما عادش نجم نقسم اكثر؟ وقت اللي نوصل كور هكا اي انفينيمون بيتي، وقت اللي نقسموا على الاخر انفينيمون بيتي. مع العلم ان الكور انفينيمون بيتي كونسيرف سي بروبريتي، يحتفظ بنفس البروبريتي اللي جاي منها هو. وكل كور انفينيمون بيتي اسمه موليكول. ممتاز. ممكن الامور باقي مش واضحه شويه عندكم، نزيدوا نتعمقوا اكثر ونزيدوا نفهموا اكثر. La molécule est un corps microscopique. La molécule en fin de compte est un corps microscopique. شو معناتها حاجه ميكروسكوبيك؟ حاجه ميكروسكوبيك من جهريه، ما نجموش نراوها بالعين المجرده. الميكروسكوبيك ما نجموش نراوها بالعين المجرده. La molécule est un corps microscopique résultant جايه من شنو؟ la division de la matière en conservant toutes ses propriétés. باقي نعاود نقول en conservant toutes ses propriétés. ممتاز. Je حاب يقول لي لهنا، حاب يقول لي la molécule est un corps microscopique résultant de la division de la matière. منين جاي الموليكول هذه؟ كيف نشدوا ان الكور نقسموا برشا. division de la matière هي اللي باش تعطيني la molécule. مع العلم ان la molécule هي الكور انفينيمون بيتي conserve toutes ses propriétés، تحتفظ بنفس البروبريتي. ممتاز. تحتفظ بنفس البروبريتي. باهي برشا. باهي ناخذ اكزامبل عايشكم لهنا باش نشوفوا لي زيكزامبل. فوالا ناخذ اكزامبل باش تفهموا بيه. دونك ليكزامبل هذا شو يقول؟ مثلا نقول le plus petit corps obtenu en divisant l'eau tout en conservant ses propriétés est la molécule d'eau. La plus petit corps
اللي نجمو نتحصلوا عليه obtenu en division نقسمو l'eau tout en conservant ses propriétés مع العلم أن المولكول دو اللي هي مولكول دو مع العلم أن المولكول دو نعاود نقول المولكول دو اللي هي جاية من لو عندها نفس الخاصيات نتاع اللو. يعني le plus petit corps obtenu en divisant l'eau tout en conservant ses propriétés est appelé molécule d'eau. نعاود نقول المولكول دو عندها نفس الخاصيات ونفس لي بروبريتي نتاع اللو بحد ذاته. ممتاز. على خاطر لا مولكول دو قسمناه لين وصلنا ان كور انفينيمون بيتي. اش معناتها انفينيمون بيتي؟ اللي ما عادش نجم نقسم اكثر. اكيد تسمى مولكول دو، والمولكول دو عندها نفس الخاصيات نتاع الاو اللي جايه منها من الاول. ممتاز. نزيدو اكزامبل اخر نفهموا به. Le plus petit corps obtenu en divisant le sucre et tout en conservant ses propriétés كالعادة est appelé molécule du sucre. يعني شدينا السكر قسمناه لين وصلنا ان كور انفينيمون بيتي، كور صغير برشا اللي ما عادش نجم نقسمو اكثر اسمه لا مولكول دو سكر. مع العلم ان لا مولكول دو سكر كونسيرف لو ميم بروبريتي نتاع السكر. نزيدو troisième exemple. Le plus petit corps obtenu en divisant le dioxyde de carbone tout en conservant ses propriétés est appelé molécule de dioxyde de carbone. يعني شدنا الديوكسيد دو كربون. ممتاز. قسمناه لين وصلنا الكور انفينيمون بيتي. يعني وقت اللي وصلنا الكور اللي ما عادش نجم نقسم اكثر. اوكي شو تسمى موليكول دي ديوكسيد دو كربون. مع العلم ان الموليكول دي ديوكسيد دو كربون هذيا كونسيرف عندها لو ميم بروبريتي اللي جايه منها من الكربون، من الديوكسيد الكربون. ممتاز. عجبني برشا. انت عندنا حاجه اللي بعدها دونك نتعداو السانكيام بوان. سانكيام بوان اش تقول لنا لهني؟ Lors de la dissolution de la matière, la matière se divise en des corps infiniment petits qui conservent les propriétés de la matière. ديما نعاودو نقولوا على la conservation de propriétés de la matière. Lors de la dissolution اللي هي الانحلالية، شفناها قبل في الشابيتر اللي فاتت. لا ديسوليسيون شنو ديسوليسيون؟ نعملوا لا ديسوليسيون باش نتحصلوا على سوليسيون، والسوليسيون بطبيعه الحال تعرفوا فيها سوليتي وفيها سولفون. ممتاز. Lors de la dissolution de la matière se divise en des corps infiniment petits qui conservent les propriétés de cette matière. معناتها كيف ناخذ انا نعمل انحلاليه مثلا تاع السكر ولا ملح، نحطه انا في من الاول كان طابع سكر، فوالا كان طابع سكر حطيته هنا في الماء. اكيد طبعا كان باش يذوب. شو باش ينحل؟ شو معناتها باش ينحل؟ معناتها باش يتفرع. هو كان طابع باش يتفرع في وسط الماء. اذا كان التفرع نتاعو كان نوع من انواع الديفيزيون دو لا ماتيير. معناتها lors de la dissolution de la matière se divise en شنو؟ en des corps infiniment petits. يتقسموا des corps tellement ما راهمش infiniment petits اللي ما عادش نجموا نقسموهم اكثر واكثر. Qui, كالعادة والعوايد, qui conserve le propriété de cette matière. ممتاز. معناتها dissolution هي نوع من أنواع division de la matière. Lors de la dissolution, la matière se divise en des corps infiniment petits qui conservent les propriétés de cette matière. Deuxième point, la molécule ne change pas par changement d'état physique de la matière qu'elle est constituée. حاب يقول لهنا لا مولكول ما تتبدلش. معناتها شو حاب يقول؟ نجم نبدل ليتا فيزيك نتاع الماتيير. يعني ليتا فيزيك لي زيتا فيزيك لي تروا زيتا فيزيك اللي نعرفوهم ايتا سوليد ليكيد غازو. ممتاز. وقت اللي باغ اكزومبل المي نجم نبدل ليتا فيزيك نتاعو من ايتا سوليد ليتا ليكيد ليتا غازو. شفنا هذا ولا عرفوه. بقينا نحن حابين نقولوا وقت اللي الماء لو يبدا اليتا سوليد ولا يبدا اليتا ليكيد ولا يبدا اليتا غازو، لا مولكول ما تتاثرش ما تتبدلش. يعني لا مولكول دو لو
ما تتبدلش quel que soit l'eau à l'état solide, à l'état liquide ou à l'état gazeux ما يأثرش. Donc la molécule ne change pas par changement d'état physique de la matière qui constitue. Septième point, شوف شو نقولوا في septième point, la molécule هذه اللي هي ما تتشافش. Donc voilà, la molécule هذه اللي هي ما تتشافش. Donc la molécule est un corps infiniment petit, معناتها صغير برشا إلى حد شنو. Donc la molécule ne peut être observée ni à l'œil nu ni au microscope optique. Donc ni à l'œil nu ni au microscope optique. Voilà. La molécule ne peut être observée ni à l'œil nu ni au microscope optique. يعني المولكول هذه لا نجم نشوفها بالعين المجردة ولا نجم نشوفها زادة بالميكروسكوب اوبتيك. الميكروسكوب اوبتيك اللي تعرفوه اللي موجود عندكم في اللابوراتوار. دونك هذا كيف نحط انا باش نشوف هذايا الميكروسكوب اوبتيك ما ينجمش يشوف لي لا مولكول. لا نجم انا المولكول هذه تان كور انفينيمون بيتي معناتها تيلمون بيتي لين لا نجم نشوفه بالعين المجردة ولا نجم نشوفه بالميكروسكوب اوبتيك اللي تعرفوه الموجود عندكم في اللابوراتوار. مالا كيفاش نجم نشوف لا مولكول؟ Cela peut être réalisé avec un microscope électronique. Cela peut être réalisé avec un microscope électronique. يعني la molécule ما نجم نشوفها ne peut être observée ni à l'œil nu ni au microscope optique. Cela peut être réalisé au microscope électronique. ممتاز. توا هلا مولكول اللي ما نجمش نشوفها انا فهمتني ولا ما نجمش نشوفها هاني شنو الديمونسيون نتاعها ترى تالمون هي صغيره خلينا نشوف الديمونسيون نتاع المولكول اللي ما نجمش نشوفها. لا مولكول اي دو بيتي ديمونسيون لي ديمونسيون نتاعها صغار برشا en supposant اول حاجه qu'elle est de forme sphérique en supposant qu'elle est de forme sphérique. ممتاز. يعني كرويه sans dimension مادام هي كرويه عندها ce qu'on appelle le diamètre نتاعها. Donc voilà, sphérique, son diamètre représente le 1/100 millionième de centimètre. تعرف شو معناتها 1 مليونيم دي سنتيمتر؟ يعني 1 على 10 قوة 6 سنتيمتر. 1 على 10 قوة 6 سنتيمتر. يعني 10 قوة ناقص 6 سنتيمتر يعني 0.5 صفورة 0 2 3 4 5 1 سنتيمتر. Imagine نحن توا قاعدين نقراو على كور انفينيمون بيتي الديامتر هذا الكل نتاع الكور سفيريك هكا اون سيبوزون كان سفيريك 0,00001 cm et sa masse environ 10 puissance moins 26 kg يعني 1 على 10 قوة 26 كيلوغرام. معناتها اللي نحكيو عليها هذه لا مولكول الديامتر نتاعها اول حاجه معناتها اون سيبوز كالي سفيريك مادام سفيريك مادام عندها ديامتر قلنا الديامتر نتاعها 0.00001 سنتيمتر والماس نتاعها 10 بويسونس موان 6 كيلوغرام 1 sur 26 كيلوغرام. ممتاز. اخر بوان عايشكم قبل ما نكمل الشابيتر هذا. دونك المعلومه الاخرى اللي هي شنو un petit grain de matière peut contenir un très grand nombre de molécules. شو معناتها dire قال لك لي غران نتاع الماتير لي غران الحبه نتاع الماتير راهي تنجم تحتوي على نومبر كبير برشا من الموليكول. Exemple, un grain de sucre contient 80 milliards de molécules de sucre. لذلك الحبة الصغيرة نتاع السكر أكيد راهي تحتوي على 80 مليار موليكول دو سكر. دونك فوالا هذا هو حكينا على الديسكونتينيتي دو لا ماتيير. اسبيرون كو يعاونكم على فهم الدرس وفهم الشابيتر وشكرا لكم. ميرسي بوكو.